السلام عليكم احبابنا اللي يحبونا ونحبوهم داخل البلاد وخارج البلاد. معكم مراد قسطنطين، وفي الإعادة إن شاء الله ديما كاينة فيها إفادة. حبيت برك اليوم بمناسبة مولد النبوي الشريف، واليوم حنا فيشطا قاعدين، الناس بكل قاعدين، نهار تاع راحة. هذا هو أول فيديو تاعي اللي راح نبدا اليوم le 20 نوفمبر 2018. هذا هو الفيديو اللي راح نبدا به جديد من هنا بربي ان شاء الله لا حيانا ربي نكملو. الفيديو هذا اللي راح نديرو chanteur d'Afrique، هذاك اللي كوبليتو مع الطارة تاع فنزويلا، وكاين خوه مع النينوى، هذاك اللي مع الطارة تاع فنزويلا. حبيت هذاك هو اللي اليوم نعاود نكرواسيه مع الكناريه، parce que انا ال mâle ديما ال mâle تاع الطارة ولا تاع السورة ولا تاع المقنين كونسيب نحب نكوبليه، بصح نبدلو les femelles باه نخدم des croisements جدد. ان شاء الله تشاركوني في la vidéo هذا ونعتو لكم كي يبداو. درك راني حاطها في ال séparation، نقسم بيناتهم ونطلقو ونعتو لكم شوية برك منو هكا باه يطمئن القلب. ونديرو الفيديو هذا ومازال جديد بربي ان شاء الله. هكذا نروحو نديرو la vidéo بربي ان شاء الله يعجبكم. بربي ان شاء الله من بعد نكمل نعتو لكم. والحمد لله حنا اليوم قلت لكم اليوم le 20 نوفمبر 2018. والمقانن تحبوا نعطيكم الخلوي هذاك اللي يخلص فيه شهر شهرين او خلص شي هو انا على البلاصة برك لازمني نمشي نكوبلي في البلاصة هذه باه تجيني ساهله تما نقدر، parce que كي نكوبلي في السما تجيني شوية واعرة. بصح بربي ان شاء الله راني نعاود نحطو ونعتو لكم، ونعت لكم الناس اللي يكذبوا عليكم ويقولوا لكم المقنين 6 شهور و7 شهور. هاد الناس يقولون ما لا يفعلون، حبوا يخدعوكم. المقنين تاعك هاجلك يا اخي، كوبلي في اي وقت، كوبلي في اي وقت، parce que ماكش في الطبيعة. راك في المقنين هذا حكمتو يتبدل عليه كلش. وانا قلت لكم المقنين في la nature تكوبلا مع بعضه، يولد مع بعضه، يحبس مع بعضه، يطيح في l'ami كلش. اما كي تجيبو راه راح يكون اختلاف، كل واحد كيفاه يهيج. بصح انت كي يهيج لك ما تراطيش l'occasion تاع اللي يقول لك طيحوا في l'ami ويحب يفلقهولك، ام يكذبوا عليك. مهاج خويا العزيز، كوبلي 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 وهاج هم décalé تلقوا في la nature درك يعاود يبروغرامي روحو. بصح عندك تا تقدر تعاود تردو كيما يحبها، بصح خليها خويا. هاج في الصيف نكوبلي في الصيف، هاج في الشتا نكوبلي في الشتا. علاه؟ راك جبتو وبدلت له، ال programme اللي خلقوا به ربي. C'est bon، فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ نزيد نفهمكم les amis اللي يحبوا خوكم مراد. المقنين كي يوجد لك كوبليه، واللي يقول لك ما تكوبليش وطيحوا في l'ami او حب يقتلهولك او حب يفسدهولك، خليه يعود يوجد لك في الشتا، العام الجاي في الشتا يولي ال programme مقلب، والاخر في الربيع، في الربيع واش تولي ديرتها؟ تقدر دير المقنين quatre saisons كيما خوكم مراد هكا قاعد نشاهد ربي ان شاء الله تقدروا ديروهم. انا كون نحب يعوذ بالله من كلمة انا العام كامل وانا ندير فيهم العام كامل. وشي هو نتوما ما تغلطوش برك، parce que كاينين ناس يغلطوا فيكم وبدون علم، وناس ما نقدرش نسمي اساميهم parce que ما كان انا نسمي واحد اللي كريا ودار حاجة، دار حاجة، دار المقنين الابيض دار، بصح نسمي واحد ما كانش مستحيل، ما نقدرش نسمي الاسامي. نتوما اللي تعيطوا لي تقولوا لي مكلحونا واحد، نتوما اللي غالطين يا اخي. انا درت لكم درس من قبل وقلت لكم وما زلت نزيد ندير لكم دروس، صدقوني يا اقسم بالله انا عدت نحشم كي يقول لي واحد صلحت المقنين في الكاجا نوض نضحك، نوض نضحك نحشم. علاه مقنين؟ انا كاينه مراة في Alger في عمرها قريب 70 سنة، عطيت لها بعثت لها trois femelles mâle، دارت الشيء اللي ما يديرو حتى واحد، اللي كاين الناس عندهم تربيه 20 سنة وما داروش هكذا. تغلطوش، ها ما تغلطوش، ما تغلطوش، ما تغلطوش. اللي يتبع خوك مراد، مراد نحى الكارطون ونحى الكابا ونحى الدوش، نحيتهم مازلت نحي اللي قاعدين يكذبوا عليكم هادو بالعقيله. كل نهار نحي لكم واحد حتى ان شاء الله يولي توليو كي تدخلوا اليوتيوب تلقاو اليوتيوب ما بقاش معفن، parce que كاينين الناس عفنوه هكذا. وانا ما نقصد حتى واحدة كي نقول لكم الناس عفنوه، كاينين الناس ما يستاهلوش يدخلوا في اليوتيوب، ما نسميش اسامي هكذا، باش نقول لك فلان وفلان، نتوما اللي قاعدين تقولوا لي هكذا. يكلحوكم، ردوا بالكم. خليكم مع la vidéo. طيبها هاكم قاعدين تشوفوا فيه live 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 live، اقسم لكم بالله عمرو كوبلاها. هذا هو اللي نديرو مع الاخرى، مع ال femelle تاع الطاره تاع فنزويلا. هاني حطيت الكناريه fraction seconde، حبيت برك نشرككم برك. الانسان كيحب يدير حاجة لازم تكون النية تاعو خالصة لله، ما تكونش النية خبيثة. يحب يدير حاجة مكره في خوه، مكره في جارو، باه يهضروا عليه الناس، يهف الناس، يروح يجبد البيض من الشجر يحطهم ويقول لهم اني صلحت ال moineau، اني صلحت المقنين. لا لا يا اخي، خوكم مراد ينعس لكم كلشي ال live. قاعدين تشوفوا طارة تاع فنزويلا. C'est bon، على بركة الله. راكم شفتو غنى وهي دوموندات، بصح بربي ان شاء الله من بعد نعتها لكم شوفوها بالبيض. وهذه هي هذا محفظو انا فيه مقنين، محفظو شوية مقنين مهبول مهبول مهبول، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. تتقابض بصح يجيبها يجيبها علاه قبيح، والحمد لله. هذا ندورو بربي ان شاء الله اللي femelles بكل. وهذه هي كاينه حاجة برك نختموها بها les amis اللي يحبوا خوكم مراد، انا ثاني نحبكم، وعلى حبيت ندير لكم la vidéo هذا باه نكونوا بكل مع بعضنا وتكونوا تشوفوا حاجة تشوفوها ال live. وانا ان شاء الله ما نكونش من الذين يقولون ما لا يفعلون، وديما يقول لك الثقة في الوثيقة، وانا نعطيكم كلشي ال live هكذا. وحبيت ندير لكم الفيديو هذا نديرو cadeau برك، انا ما نقدرش نروح نصور لكم فيديو نجيب لكم البيض تاع ال moineau ونحطوا الكناريه ومن بعد نقول لكم راني صلحت ال moineau ولا المقنين. لا لا، هيك تسمى خدعتكم نكذب عليكم. انا كاينين بعض من الناس كانوا ينتقدوا فيا وقال لك ال moineau ما يصلحش، الميدي تاع ال moineau ما يصلحش، مراد وكذاب. الحمد لله دركا ما عاد يقولوا يصلح هما اللي ديفونديو عليا، الحمد لله. ال moineau هذا كان خيال، بصح انا بربي ان شاء الله. راني راح نديرو كيما وعدتكم كيما القنوع، وعندي فيديو درك على الايامات هادو نزيد نطلقو. ربي ان شاء الله تشوفوا فيديو من النوع الرفيع، ودعيو لنا هكذا، دعيو لنا وان شاء الله بربي ان شاء الله كان مازال جديد، ومن بعد نكمل لكم الفيديو هذا. الله يبارك ما شاء الله، قبيح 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 قبيح، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللي يشوف الفيديو هذا يقول الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. نعم هاي la femelle هاي دخلت في العش على بركة الله، الله يبارك ما شاء الله. هنا متخاووا c'est bon، قاعدين نشوفوا هذه هي النهاية. ربي إن شاء الله كي كنا نشوفوا فيه من قبيل بركة كانوا fraction seconde. الحمد لله الحمد لله، إنما الأعمال بالنيات. هكذا مازال شوية، مازال شوية يقبيحة، صاب ربي يصلح. ça y est هم تكوبلاو ومن بعد نكمل لكم la vidéo هكا. وهنا هاو ال mâle او هو درك اللي قاعد حاب يبني، هاو دخل في العش والحمد لله. هاكم قاعدين تشوفوا فيه، صورتو لكم ال live، ونشتي انا ديما نصور في الوقت المناسب. دعيونا معاكم. وهذا chanteur d'Afrique هذا بربي ان شاء الله نكوبليه درك مع les femelles بكل، نعاود نكري، راح نكري حوايج اخرين. دعيونا معاكم برك، ربي يوفقنا. نتوما عليكم بالدعاوي وحنا علينا بالجديد. هكذا نخليكم مع la vidéo كما كنا نشوفوا درك في la vidéo. العش مازال ما كملوش، ودركا الحمد لله هاو كملوا، ها هو اللي دخل وهو اللي كمل العش في 10 دقائق. هذه نعمه الحمد لله، ما شاء الله ما شاء الله. وهذه la femelle كروازيت بها، درت بها ميلي تاع ال verdrons. من بعد خطره اخرى نعطيكم ندير لكم فيديو نعطيه لكم. وكروازيت بها، درت بها قداه، ما نقدرش نخليها مفاجاة، نعطيكم الخطرة الجاية ميلي تاع ال verdrons درتو معاها وتشوفوا الفيديو. وبربي ان شاء الله ادعيونا معاكم، ومازال بربي ان شاء الله الجديد. وهنا نحبسوا ان شاء الله يعجبكم la vidéo هذا اللي راح نبدا به. وكاينه حاجة برك حبيت نقولها لكم، فيديو اللي وعدتكم به تاع ال moineau، ربي ان شاء الله وراه هاد la vidéo نطلقوا. لما كانش فيديو واحد اخرى parce que كاينين بزاف يعيطوا لي خويا مراد، انا نشوف الاولوية، لكن ما كانش بربي ان شاء الله تشوفوه شي ما يقبلش العقل. وكيما نوعده كيما وعدتكم فيديو هذا نخليوه لكم مفاجاة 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 ان شاء الله. ادعيونا معكم وديما الجديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.